السلام عليكم شباب، اليوم جايب لكم شرح ثغرة Clash of Clans، الجيش اللي ببلاش. هو مو ببلاش، بينما تسوي بجوهرة واحدة، يعني تصنع Valkyrie واحدة. بس هسه نطب اللعبة نشوف. بسم الله. طبعا اللعبة لازم اخر اصدار، اللي هو هسه اشوفكم الاصدار مالته ايش قد، اللي هو تحديث الهالوين. المهم هسه شوف عندي هنا جيش، لا مو كامل، دقيقة. المهم ما اقدر اصنع جندي النوب، يعني المهم يصير كامل 200 جندي. هنا انا ما كامل، بس راح اعمل الشرح اني. شو تسوي؟ تجي هنا تسوي Valkyrie golem. لازم بالبداية عندك Valkyrie عليها علامة صح، تسويها وتصير عليها علامة صح، بعدين تسوي golem وتقدمه على ال Valkyrie هيك. شوف بعدين شو تسوي؟ ترجع تهجم. ما شاء الله اليوم حظي حيل حلو. انا ترجع تهجم نانا. طبعا ال Valkyrie من الجنود اللي حيل قوية، من النوع اللي يستحمل شوية يعني. انا هاي هنا أنا خلصنا، نجي هنا على هاي بس تذب ال rage. ال Valkyrie كيف على ال rage، طبعا يصير حيل قوي. هاي هنا أنا ناخذ البيت ونطلع. أنا ما اتصور ناخذ البيت. المهم انا ما انام البيت، انا مدري الشرحاني. ننهي المعركة. هاي اخذت 400 ب 355. نرجع للقرية. شو نسوي هسه؟ انا عندي هنا صفر ولا جندي، لاحظ صفر. نجي على التدريب، تدريب القوات. ال golem بعده ما كامل، وعندي ال Valkyrie عليه علامة صح. شو تسوي هنا؟ تسوي 2 مفجر سور اللي هو هذا، بعدين تيجي على المفجر سور تسحبه تعبره ال Valkyrie، تقدمه على ال Valkyrie، بعدين ترجع تسحبه وتقدمه على ال golem، تحذف ال golem هنا وتكمل الجيش بجوهرة واحدة. شوف خلصنا. ايش قد صار عندي؟ ما شاء الله انتشروا. عندي 24 Valkyrie و2 مفجر سور بجوهرة واحدة، وعن طريق صناعة Valkyrie واحد بس. ترجع هنا شو تسوي؟ نفس الحركة، عندك Valkyrie عليه علامة صح يعني كامل، تحط golem تقدمه على ال Valkyrie وتروح تهجم. هذا اليوم موارد خلصت على ذيك الهجمة. طبعا هاي الثغرة سدتها شركة كلاش بتحديث، بعدين رجعت فتحتها بالتحديث الأخير. يعني لا تخافون من ال ban، ما تحضر هاي الثغرة، يعني الشركة هواية استفادت من عندها، لأن اكو عالم هواية تستعمل جواهر. هسه اني اهم شيء على الشرح مو على الموارد، انا دا اسوي لكم شرح، فراح افرغ الجيش هيجي وانهي الهجمة. شوف ترجع على التدريب، تلقى ال golem بعد ما كامل، تسوي 2 مفجر وتقدمه على ال Valkyrie، بعدين تقدمه على ال golem وتمسح ال golem وتخلصه بجوهرة واحدة. هنا شوف صار عندي 24 Valkyrie و2 مفجر. لهنا شباب يعني هاك تستمر هيك. لهنا شباب ينتهي شرحنا لهذا اليوم. اللي عجب الفيديو يسوي like، واللي شاف الفيديو يسوي اشتراك للقناة، عندنا نتعب شوية. و اي تعليق عندك، اي مشكلة، اي شيء، انا موجود ارد على تعليقاتكم. في امان الله شباب.